السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. شهيد فلسطيني يرد على مواطن مالي انتقد الرئيس تبون والجزائر. تابعوا معنا هذا الفيديو. بعيدا عن موضوع غزة، طبعا انا بدي احكي في ال sujet، برضو خاطين ال sujet. انا شفت الفيديو، ما بعرف، ما واحد من تعون مالي طالع في خطاب وبيحكي تبون اللعين والجزائر اللعينة على قصة احداث مالي والسفير ومش عارف شو. انا كنت ادرس بالجزائر، كانوا يدرس معي كتير طلاب من مالي، كتير كتير، منح دراسية بالمجان، وكل شهر $100 لكل واحد منهم. من مين؟ من خير الجزائر. نص تبعهم صدقة في الجزائر. من وين؟ من مالي. قبل ما تهدروا راجعوا حساباتكم. Viva l'Algérie.